لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد، ولا تنصرك وترضيه وترضى به عنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا بالصلاه عليه نستعين، وعلى حبه بالوالي نستعين، وبسنته وطاعته من العاملين. فلا تحل بيننا وبينه يوم القيامه برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وسلام على المرسلين وعلى نيه القبول والتوفيق للفاتحه.